السلام عليكم، اهلا وسهلا. كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كنتمنى تكونوا بصحة جيدة بحول الله. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم واحد الفيديو اللي هو ساهل وخفيف وما كيديش شي وقت اللي هي كثيرة، وان شاء الله نتمنى يعجبكم ونتمنى تزيدوا دعموني اكثر. بقوا مع الفيديو. باش تبردي انت وليداتك في هذا الصيف، جبت لك اسهل والذ وصفه ديال glace غير بجوج ديال المكونات وبكميه اللي هي وفيره. كناخذ هنا نص كيلو ولا 500 غرام ديال الخوخ اللي قشرت منه كمية وخليت كمية بقشورها. كناخذ هنايا وكنضيف عليها علبة ديال الياغورت بالفانيلا اولا ياغورت طبيعي اولا ياغورت بالجبن اللي هو بيرلي. كتحليو هنا باش ما بغيتو، سكر، عسل اولا حليب مركز اللي توفر عندكم، وكطحنوا كلشي مزيان. من بعد انا غادي نفرغو هنا في القوالب ديال ال mini magnum وغادي ندخلهم للمجمد على الاقل 4 ديال الساعات. ممكن انكم تفرغوهم في علبة وتجمدوها حتى يعني تجمد وتقدموها بالشكل اللي بغيتو. ممكن انكم ديروها في الاكواب البلاستيكية. من بعد ما كيجمدوا هنا، انا خليتهم ليلة كامله، كنديموليهم بهذا الشكل هذا وغادي نغطس منهم كمية هكا في الشوكولاتة ونزينها بخطوط ديال الشوكولاته. كممكن انكم تخلطوا معها اللوز اولا كاوكاو concassé وتغطسوا فيها. هذا هو الشكل ديالهم من بعد ما زينتهم. كيجي glace اللي رائع لا في الشكل ديالو ولا في المذاق ديالو، بنين، اقتصادي وصحي.